السلام عليكم، معكم مس مي معلمة اللغة العربية. أهلا بكم حبايبي. هنتكلم عن اللام الشمسية تكتب ولا تنطق، يعني هنلاقيها موجودة وشايفينها لكن لا تنطق. فهنقرأ كلمة شمس هنضيف لها الألف واللام بقت الشمس، فهي تكتب ولكن لا تنطق. اللام الشمسية بتكون حروفها 14 حرف، والحروف دي لما نضيف لها الألف واللام ما بنسمعش صوت اللام. معايا هنا أمثلة هنضيف لها اللام الشمسية، وزي ما احنا عرفنا ان اللام الشمسية بتكتب وبنشوفها بعينينا ولكن لا تنطق، ودايما بعد اللام تيجي الشدة. شمس، حطينا اللام الشمسية هننطقها بقى الشمس، اللام هنا لا تنطق. ثعلب، الثعلب. زيتون، الزيتون. ربيع، الربيع. لاحظنا ان اللام لا تنطق وبعد اللام بتيجي الشدة، يبقى عرفنا ان اللام الشمسية تكتب ولا تنطق. اما القمرية فتنطق وتكتب. عرفنا ان الحروف الشمسية 14، وكمان النهاردة معانا الحروف القمرية 14 حرف. وعلشان ال 14 حرف ما نتلخبطش بينها وبين حروف اللام الشمسية، خليناها في جملة من 14 حرف، واحنا عشان صغيرين خليناها الجملة دي على هيئة قصة، فبنقولها جحا غبي فك مخه وقع. كنا زمان بنقولها ابقي حكك وخف عقيمه، لكن لقيناها صعبة عليكم فبخليناها جحا غبي فك مخه وقع. وبالجملة دي الحروف القمرية ما بتخرجش عنها. معانا أمثلة للكلمات. قمر، لو أضفنا ليه اللام القمرية هنسمع صوت اللام. تعالوا نشوف سوا مع بعض. القمر، سمعنا صوت اللام. بيت، أضفنا اللام القمرية البيت. ولد، أضفنا اللام القمرية الولد. وبكده لاحظنا إن اللام القمرية تكتب وتنطق. معانا لعبة حلوة جدا، الحروف موجودة وهنشوف الحروف اللي هتروح للشمس هتكون حروف شمسية، والحروف اللي هتروح للقمر هتكون حروف قمرية. أنا هضغط على الحروف وهنشوف مع بعض وهنلاحظ الحروف اللي راحت عند الشمس واللي راحت عند القمر. 14 حرف و14 حرف بيكونوا حروف قمرية وشمسية. معنا نشاط هنختار رقم ونحدد نوع اللام في الكلمة. أنا هختار رقم 1. يلا نقرأ الكلمة. ضابط، سمعنا صوت اللام؟ لا، تبقى شمسية. أحسنتم. هختار رقم 3. الأرض، سمعنا صوت اللام؟ نعم، يبقى اللام هنا قمرية. هختار رقم 5. اليد، صوت اللام هنا سمعناه، تبقى اللام هنا قمرية. هختار 4. الثوب، سمعنا صوت اللام؟ لا، وبعد اللام جت الشدة، تبقى لام شمسية. آخر حاجة الأخضر، اللام هنا ايه؟ سمعناها، تبقى لام قمرية. أحسنتم. وبالشكل ده درسنا انتهى. نزهة لطيفة للأصدقاء معا. يبدو ثعلوب متحمسا،
ويبدو أن الحماس قد انتقل لمازن أيضاً. أوه، لقد تحول الحماس إلى منافسة. حسناً، العصفور له رأي فيما يحدث. فيما يفكر يا ترى؟ تريد قلماً؟ إنها مسابقة للسرعة، والفائز هو من يصل أولاً للافتة المكتوب عليها. ما هذا؟ هذا خطأ. لقد كتب العصفور كلمة النهاية بطريقة خاطئة. نحن ننطقها النهاية، ولكن لابد أن نكتب اللام بعد الألف الأولى في الكلمة. الألف واللام هنا تسميان للتعريف. هذه اللام تسمى اللام الشمسية، وهناك أيضاً اللام القمرية. نعم، تماماً كما في كلمتي الشمس والقمر. نحن ننطق اللام في كلمة القمر، وبالتأكيد نكتبها. أما في كلمة الشمس فنحن لا ننطق اللام، ولكن مع ذلك لا بد أن نكتبها. اللام القمرية إذن هي اللام التي تكتب وتنطق، وهذا إذا جاء بعد للتعريف أحد هذه الحروف. أما اللام الشمسية فهي اللام التي تكتب ولا تنطق، وهذا إذا جاء بعد للتعريف أحد هذه الحروف. وبهذا نكون قد عرفنا الفرق بين اللام الشمسية واللام القمرية. هل عرفت خطأك الآن يا عصفور؟ أحسنت، النون من الحروف الشمسية، ولذا نكتب اللام ولا ننطقها. والآن فلنعد إلى السباق. وها قد انطلقت صافرة البداية. لقد ربح العصفور، رائع! تهانينا أيها العصفور السريع.